الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حبيباتي ومشتركاتي، نتمنى تكونوا بخير وقت اللي تدخلكم هذا الفيديو. اليوم كما وعدتكم حبيباتي، قلت لكم نهار اللي ندير ال boudin نتقاسم انا وياكم طريقه التحضير تاعه. اليوم شنو نسحقوا هنايا؟ راني باين نديره بشوية تاع بطاطا في ال four، يعني طريقه سهلة سهلة جدا وبسيطه. ني عارفه بلي كاع خواتاتي يعرفوا يديروها، mais انا بغيت نبارطاجيها معكم. معليش، انا هنا بطاطا غسلتها، نقيتها وغسلتها وقطعتها des rondelles. ال boudin تاعنا نسحقو هنا كاس تاع ماء، شوية فلفل اسود والملح. هنا شنديرو كخطوه اولى؟ نخلو le plat تاعنا كيما هكا، ما نديرو فيه لا دهن لا والو، parce que عارفين باللي ال boudin يجي مشحم. هنا شنديرو؟ نديرو البطاطا تاعنا من تحت، نفرشوها هكا بهذه الطريقة، نفرشوها كاع تحت le boudin هكا، سقموها بهذه الطريقة. هنا شنديرو؟ نديرو شوية تاع فلفل اسود، هكا بهذه الطريقة هكا كاع نسيو كاع البطاطا تاعنا، نديرو فيها الفلفل الاسود. نديرو هنايا شوية ملح bien sûr باش ما طيبلناش مسوسه، هكا بهذه الطريقة. وهنايا في هذه المرحلة شنديرو؟ نقابضو le boudin تاعنا، نحطوه هكا، نحطوه فوق البطاطا. هكا نديرو الكاس تاع الماء، نديرو غير كاس pas plus، ما نكثروش الماء بزاف. وهنايا هنا راه مازال congelé على راه حوايج كيما هكا. وهنايا ندخلوه للفرن، وهنايا نغطوه بالالومنيوم. هكا بهذه الطريقة، لا نديروها خير باش يغطينا مليح ال plat تاعنا. هكا بهذه الطريقة نقسمو هنا. نزيدو هنا الثانية. هكا وندخلوه هنايا في الفرن في الكوشة، ندخلوه هنايا حوالي ساعة من ساعة على نار تكون متوسطه 180 درجه. هنا في نص طياب من نحسو بلي طاب نقلعو هاد الالومنيوم ونخلو داك ال boudin تاعنا يتحمر شوية. انا نديره هنا في الكوشة يطيب، ندخله ومن بعد نعاود نولي انا وياكم باش نوريكم le boudin تاعنا في طبق التقديم. هاوينا ال boudin تاعنا من بعد لي طاب خواتاتي، هاي وينا عندكم هذيك la sauce اللي طلقها لنا ال boudin تاعنا. هاي وينا ساقوا بها هنايا هكا الاخر، وهو من الداخل يجي طايب. عندكم الشكل تاعه كيجي شباب. نتمنى اخواتاتي ان الوصفة تاع اليوم نالت اعجابكم، ما تبخلونيش ب les j'aime وضغطوا على زر abonner ليصلكم كل جديد، والى الفيديو المقبل ان شاء الله.